النهارده التجربة مختلفة علشان هكلمكم عن حاجة نادرا بصراحة ما بجيبها. النهارده انا معايا الكيكرون الكيو 6. دي عبارة عن كيبورد وايرلس ميكانيكال وفيها بلوتوث وفيها كابل وفيها كل حاجة، وبتقدر انك تعملها كاستمايز وبتقدر انك تعمل حاجات كتيرة قوي. فخلونا نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم. معاكم مصطفى مكرم. الكيبورد اللي معايا النهاردة من شركة اسمها كيكرون. بصراحة الشركة أنا ما كنتش أعرفها، بس لما دخلت على الويب سايت بتاعهم يعني عاملين شغل جبار بصراحة في صناعة الماوسات والكيبورد والحاجات دي كلها والاكسسوارز اللي احنا بنحتاجها واحنا شغالين على الكمبيوتر. ده صوت الكيبورد اللي معايا النهاردة. بتقدر انك تغير السويتشز اللي موجودة بتاعة الحروف دي بكل سهولة، وبتقدر انك تبرمج الكيبورد زي ما انت عايز. خلونا نعمل انبوكسنج سريع ونشوف ايه اللي بيجي في الكرتونة مع الكيبورد. اسم الكيبورد كيكرون كيو 6 ماكس. دي بتيجي بالفول سايز وايرلس ميكانيكال كيبورد، وكمان اوبن سورس كاستمايز. بتقدر انك تعمل كاستمايز لكل الازرار اللي موجودة في الكيبورد. بفتحها بالشكل ده، بلاقي هنا الكويك ستارت جايد. ده الجايد بتاعك علشان تشغل الكيبورد، وهنا بيوضح لي السويتشز اللي انا بقدر ان انا استخدمها، وايه السويتشات اللي هي بتدعمها اللي هي باللون الريد. بيجي معاها كابلات، كابل تايب سي لتايب سي، ومعاه كونفرتر لتايب اي. ده علشان لو انت هتوصل الكيبورد بشكل مباشر او دايركت في الكمبيوتر. بيجي معاها كمان ستيكر 3 ام وشويه مسامير علشان لو حبيت تعدل او تفك. كمان بيجي معاها القطعة اللي انا بقدر من خلالها ان انا افك ازرار وابدل الازرار في الكيبورد، ومعاه الانكي ومفك. وكمان مديني مجموعة من الازرار بحيث اقدر ان انا ابدل ما بينهم. وكمان مديني القطعة بتاعة البلوتوث بحيث لو انا حبيت اوصل الكيبورد بالبلوتوث. كده احنا مفيش حاجة تاني. ببدأ ان انا اشيل الكيبورد. الكيبورد دي تقيلة، لا تقيلة الكيبورد، فعليا تقيلة. دي شكل الكيبورد، تحفة فعليا، بس تقيل قوي. اسمعوا كده صوت المعدن، معدن. كل الازرار دي بقدر ان انا ابدلها، وده زرار ان انا بقدر ان انا اعلي منه الصوت واوطي الصوت، واقدر ان انا اضغط عليه اعمل ميوت. كل ده هنتعرف ازاي بقدر ان انا اعمله كاستمايز على الاب لانشر بتاع الكيبورد. يلا بينا نرجع نكمل. بس في البدايه خلونا نتعرف على مميزات الكيبورد اللي معايا النهارده. الكيبورد بتيجي بالفول سايز لاي اوت. بتيجي هنا النمباد، وهنا بتيجي الحروف. بتشتغل على نظام الويندوز والماك واللينكس، وبتقدر انك تبدل ما بينهم بالزرار اللي موجود ورا علشان يحول التعامل مع الكيبورد سواء كان لنظام الماك او لنظام الويندوز. وكمان بتقدر انك تعمل كاستمايز لكل زرار وتغير اماكن الزراير عن طريق الويب لانشر زي ما هنتعرف عليه النهارده في اخر الفيديو. الكيبورد مصنوعه من المعدن وبالاخص الالومنيوم، علشان كده وزنها تقيل. الكيبورد وزنها 2 كيلو فاصلة 184 جرام. ففعليا الكيبورد تقيلة. دي واحدة من اتقل الكيبوردات اللي انا مسكتها. مع ذلك تحس بفخامة في الكواليتي اللي انت بتاخدها. الكيبورد بتشتغل بشكل لاسلكي بتردد 2.4 جيجا هرتز وبلوتوث 5.1، واللي بيوفر اتصال مستقر. وكمان بتقدر انك توصلها مع 3 اجهزة في نفس الوقت. تقدر انك توصلها مع الكمبيوتر ومع اللابتوب مع الموبايل مع الايباد. كل وسائل الاتصال موجودة في الكيبورد دي.
كمان بتيجي مع اضاءة خلفية RGB 22 لون، بتقدر انك تغيرهم براحتك، وتقدر انك تعمل لهم كاستمايز عن طريق الويب لانشر، او لو انت حابب تتحكم فيها من الكيبورد بتقدر انك تطفي الاضاءة او تشغلها بانك تضغط على زرار الفن مع التاب، او انك تقلب في الالوان عن طريق الفن مع حرف الكيو. تقدر انك تقلب في كل الالوان او في ال 22 مود للون اللي موجودين فيها. بتيجي مع بطارية 4000 ملي امبير، واللي بيخليها تشتغل لحد 180 ساعة لو انت مش مشغل RGB لايت. لو شغلت الاضاءة اكيد بتقل معاك في الوقت، وعلى حسب استخدامك طبعا. لو بصينا على المنافذ هنا في الكيبورد بتيجي بمنفذ USB تايب سي، وهنا زرار التبديل بين نظام الويندوز ونظام الماك، وكمان بلاقي زرار التوصيل، هل انت هتوصله بالبلوتوث ولا بالوايرلس ولا عن طريق الكابل. كمان بلاقي فيه دايل او بكره هنا بقدر ان انا اتحكم في الصوت بتاع الكمبيوتر عندي، لما بضغط عليها بعمل ميوت، وبقدر ان انا اعلي واوطي. لو دخلت على الموقع بتاع الشركه هتلاقي مجموعه كبيره من الكيبوردات، تقدر انك تختار الشكل اللي انت عايزه. خلينا نروح هنا على اللانشر. لما بوصل الكيبورد بالكمبيوتر عندي بروح هنا بعمل كونكت، وبختار الكيبورد وبقول له كونكت. بتظهر معايا بالشكل ده، بقدر ان انا اعمل اي حاجة انا عايزها. في البداية بقدر ان انا افك الازرار اللي موجودة في الكيبورد وابدلها، وبقدر ان انا ابدل البرمجة بتاعتها هنا على اللانشر ده. بلاقي في هنا عندي البيزك، الميديا، المايكرو، السبيشال كي، اللايت، الكاستم، اللاير، كل دي حاجات بتعملها بكل بساطه. اي زرار عايز تغيره تضغط عليه بالشكل ده. مثلا ايه هنا البرنت، انا حابه مثلا يبقى حاجه في الميديا، خليه مثلا ميوت، فعلى طول بدل لي الزرار للميوت. فلما بضغط عليه في الكيبورد على طول بيعمل ميوت زي ما انتم شايفين. غير البكرة كمان بقدر ان انا اضغط عليها بيعمل لي ميوت. حبيت انك لو عكيت الدنيا وحبيت انك ترجع بتعمل ريسيت لي اوت، بيبدا ان هو يرجعها تاني. كمان بقلب هنا بلاقي في عندي هنا الباك لايت، بقدر ان انا اغير في شكل الكالر. مثلا لو انا حابب لون واحد سوليد اختار اي درجة لون انا عايزه، وبقدر ان انا اتحكم في السبيد او في السرعة بتاعته. وكمان هنا بقلب في المود اللي موجودة دي للإضاءة، فكل واحد وذوقه. هنا المايكرو لو انت حابب بقى تضيف حاجات سبيشال شويه. وهنا الفريموير ابديت بقدر ان انا اعمل ابديت للكيبورد اللي موجوده عندي. وهنا الوايرلس فريموير برضو بتعمل تحديث للوايرلس. وهنا على اخر تحديث عندي هنا الكي تيست. وهنا البج لو انت عندك مشكله او حاجه بتقدر انك تبعت للشركه عشان يحلوها لك. كمان عندي فوق هنا اللاي اوت، بقدر ان انا اختار اللاي اوت بتاع الماك 1 و2، وهنا الويندوز وهنا الويندوز. اعتقد الويندوز واللينكس بيشتغلوا مع بعض عادي. ممكن انا اخلي السبيس ده اخليه انتر بالشكل ده، فدلوقتي ايه كل ما ادوس سبيس هيبقى ده الانتر. بس كده، ده فيديو النهارده عن الكيبورد اللي انضمت للسيت اب بتاعي. في الختام سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.